10:30 لسه وصلت مأخر يا زلمة. لكل اللي عم يتابعوني من المانيا تحديدا من هانوفر، انطروني قريبا انا ووسام DJ Rider بحفلة بهانوفر، وقريبا بعطيكم كل التفاصيل. طويلة للصبح. لا انا ببلش 12، 12 وشوي. ايه okay كلها سكة. أنا وخيي وحبيبي وسام خينا أنيس، نشوفكم الليلة بملفس بأمستردام. فيها أمي وبيي وولدي. هيك وجهها صارت تزقف، ماشي فلومة. Hello. Thank you. وحياة الله هذا الزلمة ونيس يعني، والله حبيتهم شباب. Cage déposé. Ça va? Oui. C'est à 2 minutes ici. Attends, je vais juste écrire. On prend une photo? Oui, bien sûr. Parfait. Merci, okay. Merci, avec bye bye. Plaisir, bye. هو يعني man انا هالغنية اللي عملتها هالغنيتها هلا. Hi، كيفكم؟ يلا الليلة الحفلة بملبخ والعاني. إذا بتريد دقيت ايدي بتفوت على كيفك والطلعة مش بالإيد، ارتاح. إذا بتريد دقيت ايدي بتفوت على كيفك والطلعة مش بالإيد، بتفوت على كيفك والطلعة مش بالإيد.